المكان مشدد بالحراسة. اكو ثغرات نقدر نخترق. صعبة. بشروا، شنو الوضع؟ جاي نشوف العدد شقد. ايش قد؟ العدد هواي وصعب ندخل. المصيبة لابسين ما يطلعون. اي هذا منير طلقة. السيرفر يتحركون. لازم نكون حذرين. شباب، اكو تحركات من المعسكر، دوريات طالعة راح يطل عدد الشرطة. ابد مو خوش. شو وقت يطلعون؟ ما تقول لي لازم نحرره بأسرع وقت قبل لا ينعدم، لازم نستعجل. هسه شو نسوي؟ اصبر لي. أقلكم خل نفتر من وراهم ونحرره، مو أحسن؟ شو تقولون؟ اي خوش فكرة، لازم نسرع قبلهم. جاسم، روح منك راكب، واي واحد تشوفه يجي حذرنا. عافية الشهن، دير بالك على نفسك. دودو، ساعد بكرة، يلا. شو تشوف الوضع سعد؟ زين على حسب علمي، واحنا نقدر، انتو واحدكم يا هذي العشر زلم. زين، وإذا انعلسنا؟ لا، ما تنعلسون، كل واحد حد يومه، وانتو سباع، هاي مو أول مرة تنفذون عملية، لو تنفذون واحد. سعد، لا تبالغ، احنا ناس على قد حالنا. شوف ذول الشباب شلون يسفلون منير وهو مشتف. بس خلي يصير مجال، انا اعلمهم. ما ليهم هاف. قدرتهم على الفقير، اي هو هذا الحال. خايفين منه. هدول جالسين يراقب. جبار، لو تدري سووا بيه. تقوم. صدق تحكي جبار؟ لا، حمد لله على السلامة داشي. تدري، والله اشتاقيت لك، بس ما ندري وين فوق. لو ادري كان جيتك. المشكلة ماكو خبر عنك، بس سعد قال لنا خلف الله على سعد بكرة. بس انت متغير. دن شبو لك. بعدين نسولف جبار، رحم الله والديك. انشيب، اخذوا منير فليرتاح بالمخيم. جاسم، روحوا وياه، ديروا بالكم، الشرطة بكل مكان. يلا فوتوا، ما وصيكم. وانت وين تروح؟ عندي شغلة هنا اخلصها وارجع لكم. ماشي، يلا شباب بسرعة. جبار، راح اكتب قصة شلون نقلتني. جبار، وين انت؟ شلونك ابو حيدر؟ انا زين، اقول لك نسوي حفلة صغيرة، تعال شوية غير جو، تعال تونس. نسوين حفلة؟ اي، تعال. تمام. اسمعوا، جاكم جبار، هسه كملت. خوش ترقص جبار. اي خوش ارقص. ذا صدق انت رومانسي. هي الحياة تخلي عندك رومانسية؟ أحلى لمة وأحلى قعدة من يمر هذا الحلو، وانت تدري شقد حيدبك حتى مين تسأل حلو. أحلى لمة وأحلى قعدة من يمر هذا الحلو، وانت تدري شقد حيدبك حتى مين تسأل حلو. عاش صوتك. قم، هاي شو مسوي بروحك حج صالح؟ شنت نايم. انا ميت زين فوش. لا تظل تشرب وتترك شغلك وتصير مضحكة. حج صالح، ترى عيب عليك. انا ما مسوي شي غلط جبار. تضحك على روحك، مو هسه شفتك. اي صحيح حجيك. زين شوف الحصن هسه سرعة. اوف. ها جبار، تودينا للقرية هسه؟ شعدكم هناك؟ أريد أشتري ضراب أنا والبنات. هي عافية جبار، أريد أروح. هم نشوف السوق. ما عندك خلق اليوم. هاي شبيك جبار ما تتحاجى؟ أقول لك أنا والبنات أريد أروح نغير جو. حباب، يلا حباب، كنا نروح. يلا صايدم. إيه. يلا بنات، ما بسرعة، مصدقة. بسرعة. جبار، قبل نروح ونشوف الأجواء. تريد للسوق بنياتي؟ يلا نشتري ظراف. مو تأخر. بنات ما تظنن. يا سايقنا دوس دوس حتى نحصل لك عروس، يا سايقنا دوس دوس حتى نحصل لك عروس. أي وصلنا. شوفن مو تتأخرن. لا ما نتأخر جبار. راح تبقي العربة هناك. زين، هاي وصلنا للقرية. بنات، السوقان ورجع، مو تتأخرن. راح انطر حسن اكيد. من تخلص تعال. هاك هذا خوش مشروب، نار قاعدة حلوة. اي حلوة. الوضع يضحك، نشتغل ونتعب وماكو شي يتغير. البنات وين؟ شو تأخرن؟ واحدة تشتري ملابس والثانية تشتري مخضر، خاف واحد يخطفن. شلون؟ ما أدري، بس خايفة عليهن. خل اروح اجيب اللاتلاس. هاي بخشة هناك ويا واحد. من عولت الوالدين. جبار الحقدي. ولك واخر ايدك عنها ابن النعان. أقول لك لا تنفعل، ما أريد مشاكل. امشي من نار ادفنك هسه. أنت خربتي كل شي وفشلتينا. انت ما عليك. بعدين تتندمين. بعد لا تروحين وحدك. اي جبار، اشكرك. سونة، تعال كذن ودين بسرعة. هذا منو؟ اقول لك انا شايفك. اني متوهم. انا متاكد شايفك وتعتدي على الشرطه. اني لا ما اعتقد. اسمع، تعال هاجيك، تعال تعال. دروح. هذا الكلب راح يخبر علي. ودي البنات للمخيم، انا راح الحق هذا الجرسوس. دير بالك جبار. لا تخافون. ساعدني بروح ابيك. خوش، طيني ايدك. مرتاح هسه؟ لا لا، اني اعتذر. زين، تريد تموت؟ ما اريد اموت، لا، انا اريد اسلم عليك. تريد تسلم ولد؟ رجع ايدك الوسخة. انا اسف، وانت نقذت حياتي، وانت خوش رجال. هاك هذا القلم مصنوع من الفضة. هذا خوش قلم، بس انت جلد. ومو خوش آدمي. اللوقي اسمه هاي هاجي كتشاي، شايفني ما شايفني أم هيك من الوجود. هواي وجوه مرت علي، بس هذا وجهك الفاهي حفظته زين. اني لا شايفك ولا ملتقي بيك ابد، وانت حباب راح تتركني؟ هسه خوش السولف، دير بالك على روحك وما راح انساك، راح اخليك بعقلي.